في اغنيه من اعمالي عزيزه علي كثير يعني زي. اسمها اسلم يا ابو خالد، اهديها لسيدي صاحب السمو رئيس الدوله بيض الله وجهه، الله يحفظه. اسلم يا ابو خالد وشعبك سالمين، يا عزنا في سلم ولا في قتال، يلي بشوفت وجهك الدنيا تزين، وفي كل يوم تزيدها قدر وجلال. يا سيدي والدار في حصن حصين، وعلى مها تطرخ على روس الطوار، ما والله تلد النظر في الطامعين، ولا تحس بحساب دورة الليال، محمية بحماك يا لذ العريق، ومدللة في عزك وخيرك دلال، دار فضايلها على الناس اجمعين، اشتلت امانتها وهي ثقل الجبال. ابدعت ابدعت ما شاء الله عليك.